خير، وجيت نشارك معكم كما العاده. اليوم لابسه غير un pull noir، un pantalon noir، baskets و sac ديالي هكا. وجيت نشارك معكم الغدا ديالنا، غيكون في restaurant لبنانية Le Saveur du Liban في جنيف في Le Pâquier. كما العادة اللي يقطع علينا العاده، ودخل عندنا البرد، راني كي البرد المغرب عرس في الصاد باقي، ولكن حنا ولا عندنا البرد. نتسناو باش تتابعوا معنا بقية الفيديو. Comme d'habitude, l'assiette de Saveur de Liban. La même chose. Et Coca Zéro. هاد l'assiette اللي عندهم زوينة، Le Saveur de Liban. Bon appétit. كاين السكر، كريم، كاين السكر. يم يم يم، متنساوش لايك.